عارفين إيه سر الرؤية اللي شافتها الأميرة واتكررت لمدة 3 أيام متتالية؟ في سنة 257 اتولد القديس إغريغوريوس في عاصمة إقليم أرارات بأرمينيا. والده كان اسمه أناش، مات مقتول، فهربت مربية إغريغوريوس وأخوه إلى قيصرية الكبادوك وربتهم في حياة التقوى والقداسة. أما عن إغريغوريوس فكان نابغ جدا في العلم والفلسفة وخدم في بلاط الملك. في يوم من الأيام أمر الملك إنه يبخر للأصنام، فرفض قديسنا وقال إن هو مسيحي، فغضب الملك وأمر بتعذيبه، بس ربنا كان دايما بيشفيه. وأخيرا أمر الملك بإلقائه في جب عميق وظنوا إنه مات، لكن في ست عجوز شافت في رؤية حد بيقول لها، اعملوا خبز وارميه في الجب. واستمرت تعمل كده لمدة 15 سنة. ولما جت للملك العذراء أربسيما وكل اللي معاها من العذارى، مش بس كده، ده كمان أمر برمي أجسادهم على الجبال. وبعدها ندم وحزن جدا على اللي عمله، لأنه كان عايز يتجوز من أربسيما. فاقترح عليه بعض الحاشية إنه يخرج للصيد، وهو راكب على الحصان دخلوا روح نجس وأسقطوا على الأرض. وشافت أخت الملك في رؤية ملاك الرب بيقول لها، اخوك مش هيخف غير لما يطلع غريغوريوس من الجب. وتكررت الرؤية 3 ليالي متتالية. والكل اتحير لأنهم كانوا فاكرين إن قديسنا مات، فراحوا للجب لقوه بالفعل عايش وطلعوه. وصلى قديسنا للملك فاستجاب الرب وشفي الملك، وطلعت منه الأرواح الشريرة. وآمن الملك واتعمد هو وكل مملكته. ولما ذاع صيت قداسة غريغوريوس اترسم أسقف على بلاد أرمينيا وبشر بالإنجيل واهتم بالرعية لمدة 30 سنة، وتنيح بسلام يوم 15 من شهر كياك المبارك. بركته وشفاعته فلتكن معكم ومعنا، آمين.